البنات مرحبا بكم في كيابي. اليوم البنات هانا مشيت البنات، ولكن دايرين الرباخه تقريبا. كاين الحوايج اللي دايرين فيهم النص بالنص، المهم هادو ما دايرينش فيهم النص بالنص، كانوا 55 ردوهم 40 كلهم هاد المونطويات. كاين الحوايج بزاف اللي دايرين فيهم النص بالنص البنات، يعني 50%. كيابي اليوم فتحت الرباخه ديالها البنات. المهم كاين حوايج بزاف اللي دايرين فيهم 50%. بقاو معايا غادي نوريكم كامل الحوايج البنات اللي دايرين فيهم الرباخه. المهم هاد les vestes البنات ها هما كما كتشوفوهم، ردينهم غير ب 15، كانوا ب 29 وردوهم ب 15. فيهم اللوينات كاملين. نمشيو لكي سميتو نكمل لكم على الجواكط البنات. تقريبا كاين اللي دايرين فيهم 50%، كاين اللي دايرين فيهم منقصين فيهم غير 20%. المهم هادو دايرين لهم 40. نمشيو هاد الكحلين ثاني واعرين البنات. هاد الكحل الصراحة من الداخل شوفوا كيفاش دايرين هادو. غنشوف لكم واش منقصين فيهم 50% ولا غير 30%، ولا كاين في داك اللون وكاين في هاد اللون. هانتوما كاع فين مشاو التيكيات ديالهم؟ ها وقلبي دابا التيكيه والصبيعه، والله ما عرفت التيكيه ديالها فين مشات. يا ربي السلامة. والله البنات التيكيه ما لقيتها حتى فهادو، خفت غير نطيحهم مع هذا التليفون بيد والاخر بيد ويلا. والله ما لقيت التيكيه. المهم البنات كي سميتو الرباخه الصراحة زوينة، دايرين الرباخه معقولة، واللي كيعجبوها هاد الشكل تاع السراول ثاني هكاك دايرين 15 اورو. بصوتا هما فيهم السراول كاملين ماشي غير هادو، يعني بصفة عامة. هانتوما التسويكات البنات كلشي مهم دايرين فيه الرباخه الصراحة في كيابي البنات. جريو البنات جريو، والله الا دايرين الرباخه زوينة زوينة. وحتى الحوايج ديال الدراري كلهم، والله البنات الا الحوايج ديال الوليدات الصغار كلشي منقصين فيهم حتى هما. هي اول وحده اول تيندا كدير الرباخه دابا من مور راس العام، هي كيابي. شفتوا هي كيابي البنات.